الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. صباح السعاده عليكم، صباح الطاقه الايجابيه كلها، صباح النور عليكم. النهارده انا هعمل معاكم حاجه كنت عاملاها معاكم على القناه من حوالي 7 شهور او 8 شهور، يعني ارجعوا لورا بالفيديوهات هتلاقوني كنت مخزنه معاكم ورق العنب في الازاز والبرطمانات اهو. هفكركم، فاكرين برطمان والازازه؟ فاكرين خزنا ورق العنب ده من حوالي بالظبط 7 شهور او 8 شهور. ارجعوا ورا وانتوا تشوفوه بنفس البرطمان ونفس الازازه. النهارده بقى قررت وقلت بقى ايه، هفتح النهارده على ورق العنب علشان نشوف الطريقه بتاعتنا دي ناجحه ولا مش ناجحه، وان شاء الله هتكون طريقه ناجحه 100%، لان انا بصراحه دايما بنعتمد على الطريقه دي كل سنه، وبتبقى ان شاء الله هتكون الطريقه المعتمده بتاعتك كل سنه اللي هتخزني بيها ورق العنب. النهارده هنعمله مع بعض. هنسلقه وهنفتح النهارده، بس مش هفتح على الاتنين بصراحه، يفتح على البرطمان يفتح على الازازه، يعني هعمل حاجه واحده وهسيب الحاجه التانيه. ورق العنب ده يا جماعه ممكن تسيبيه من السنه للسنه، يعني ممكن تسيبيه كده حوالي سنه برضو، بس انا النهارده ايه بقالنا 8 شهور اهو او 7 شهور، فقلت ايه يلا نفتح بقى ونشوفه كده عامل ايه، ونعمله النهارده نسلقه مع بعض ونحشيه وندلعه كده النهارده، ونعمل له احلى تتبيله بقى النهارده كده، نعمل له شويه تتبيله متدلعه كده ونحشيه النهارده ونسويه ونوريكم الطريقه ازاي ناجحه وجميله جدا، وهتعتمدي عليها ان شاء الله على طول. خزين ورق العنب بتاعك هيبقى في الازاز او في البرطمانات. يلا بقى كده ايه نقوم على المطبخ. قبل ما نقوم بقى نسمي الله ونصلي على الرسول وشويه نشاط بقى كده، واحلى تتبيله متدلعه كده لشويه ورق العنب. ده ورق عنب يا جماعه فلازم ندلعه، لازم ندلعه كده ونعمله محشي ورق عنب كده ايه متدلع. يلا بينا بقى على المطبخ نعمل احلى تتبيله ونعمل كده ايه شويه الورق العنب دول ونشوفهم مع بعض النهارده هيبقوا عاملين ايه. نعمل بقى تتبيله المحشي النهارده، شويه تتبيله كده عسل. بصوا حطيت البصلايه اهي على الماده الدهنيه بقى اللي انت تحبيها، وحطيت بس كده دبلت وانزل عليها بايه، بالطماطم. بسم الله. حط الطماطم بقى كده على البصله بتاعتك تنشف مع نفسها، تتسبك كده بقى مع نفسها وتتظبط بقى، وتاكلوا النهارده ايه احلى تتبيله محشي النهارده بقى. عاوزين لايكات كتير وكومنتات علشان النهارده عاملين محشي بقى كده وعندنا الحبايب اتجمعوا، فقلنا نعمل بقى ايه كمان كروم. يعني احنا كنا هنعمل ورق العنب بس انا قلت اعمل ايه كمان كروم مع ورق العنب. ماشي، عندك الكرومبتين الايه القطعين دول كده زي ما انتم شايفين اهو. بصوا لونه كده، نعمل لهم حله بقى كده جنب الايه جنب الورق العنب النهارده. حطينا ميه اهو بقى اهو، شايفين اهو قلبها شيلته، الميه بتسخن معايا اهي. بس اما اشيل الحته دي كمان اهي، وبعدين اهي كده خلاص. احط بقى ملح، ما انا بحط ملح في الميه، ميه السليق، وبحط كمون وكمون برضه اهو. خلاص بقى ايه واحط بقى الكرنبايه بتاعتي واسلق الكرنب اهو. بسم الله. الميه خلاص هتقلب. بصوا الميه غليت وتسحبي بقى. بصوا بقى احنا النهارده هنفتح البرطمان اهو، مش هفتح الازازه. اعمل بقى من البرطمان اللي انا اعمله، والباقي ايه هعينه برده لو لقيته كتير، يعني اعمل عشان انا ايه قلت اعمل كرنبايه كمان نشكل كده النهارده. بص بقى لما تيجي تفتحي سنه بسنه، علشان الغطا بيبقى محبوك قوي وبيبقى مكتوم من الهواء. تفتحي سنه بسنه، او لو الازازه بقى ممكن تخرميها خرم بالسكينه لما تطلع الهواء اللي فيها وتشقيها، وبعد كده بتسلقيه عادي. خلاص
هنفتح بقى اهو سنه بسنه. بصوا نوريه لهم بقى قدام الكاميرا اهو، شايفين اهو ورق العنب. هطلعه ونسلقه مع بعض ونحشيه مع بعض كمان. هاتي طبق كده، طبق. بس تصدقي بقى البرطمان حلو احسن من الازازه، المفروض زي ما هو اهو. بصوا بيطلع بقى زي ما هو مفروض، وتسلقيه وتحشيه وخلاص اهو. مبقاش حراق قوي. هعمل بقى ايه قرنين شطه اهو، قصدي فصين توم بحته شطه حراقه كده، عشان ايه نحطها بقى على التتبيله بتاعت المحشي، بتدي بقى طعم كده ايه، حاجه كده عسل، بتخلي لك المحشي كده جميل. كفايه صح ولا ايه؟ بس كفايه عشان وراني النهارده ربنا يديها الصحه ويخليها لنا يا رب ويطولنا في عمرها. فقلنا بقى نعمل محشي النهارده الجو ساقع. من البرطمان الميه اهي بتغلي، طلع بقى كده ايه من البرطمان كله اهو، احشيه كله بقى. ما دام فتحتي عليه الكميه لو كبيره اسلقيها كلها، وترجعي تحطي بقى ايه لو لقيتي مثلا الكميه كبيره عليك وانت مش حابه تعمليها كلها، تحشي نصها وتحطي الباقي ايه في الفريزر مثلا تعمليهم بعد اسبوع كده. اما ان انت تاخدي شويه منها كده وبعدين تسيبيها تقلبيها، لا هيعدي الهواء يدخل له بقى خلاص، لان احنا كنا ايه حابسين الهواء عنه اهو. شايفين؟ عاوزه اطلع واحده بواحده احسن اهو. شايفين؟ قلب الميه بقى كده، ميه اهي بس، وتسلقيه وبعد كده تحشي وخلاص. انا هسلقه بقى كله والباقي لو انا ما حشرتوش كله هشيل شويه في الفريزر، هعمل له مره تانيه. هحط بقى الرز طلعه بقى كله. بدأ خلاص فتحتي عليه ينسلق كله. شايفين؟ والله العظيم يعني مش عاوزه اقول لكم اهو. شايفين ورقه من ورقه اهو، ورقه من ورقه اهو. بقاله حوالي ده 7 شهور، ده بقاله 7 شهور او 8 شهور. ورجعوا على القناه ورا هتلاقوه انا مخزناه في البرطمان ده وفي الازازه اهو. والبرطمان خلينا نعمل شويه بشويه عشان ما تقطعش، خلينا شويه بشويه اهو. بصوا اسهل وانجح طريقه لتخزين ورق العنب بقى، فتجربيها. مش هتعملي الا الطريقه دي، مش هتعملي غير الطريقه دي. خلاص كده اهو. البرطمان بتاعي كويس اهو، طلع زي ما هو اهو. خلاص كده ورق العنب اهو يا جماعه زي ما انتم شايفينه. هسلقه كله، واللي انا مش هحتاجه هحطه فين؟ في الفريزر. اللي انا هحشيه احشيه، واللي مش عاوزاه هسيبه ايه؟ في الفريزر. هحشي بقى بسلقه بقى، الميه بس بتغلي بسلقه. بس خطوه برده في ورق العنب المتخزن، لازم اللي هو في الازاز والبرطمانات ده تقرصي عليه شويه في السليم. يعني بتضحكوا ورا الكاميرا عشان بقول ايه، تقرصوا عليها في السليم، يعني تتكوا شويه في السليم، يعني تسيبيه كده يغلي شويه، علشان بيبقى طبعا الورقه من الركنه مجلده سنه، فلازم تسيبيه شويه. عمالين تضحكوا عليا عشان عماله اقول لك مجلده، بس لازم تتك عليه في السليم شويه اهو. شايفين غسلت بقى الرز. شوف بقى هنا بيتسلق بس كويس يا جماعه، اهم حاجه علشان بيبقى مجلد تسيبيه شويه. هعمل بقى ايه؟ هقلب التتبيله بتاعت المحشي، التتبيله بقى متدلعه. هحط الثوم اللي انا عملته اهو، شطه حراقه وفصين ثوم كده يدوا ريحه بقى ايه للمحشي بتاعنا. هحط بقى الرز. انا عملت التتبيله، وانتوا عارفين تتبيله المحشي، البصله بتدبل وبروح جايه حاطه عليها الطماطم اللي انت ايه فرماها في الخلاط، وبعد كده بتحطي بقى الرز. كميه الرز على قد ايه
الحشو بقى اللي انت مثلا الكرنب، ورق العنب اللي انت هتحشيه، الرز حسب الكميه بقى. اقلب بقى ده كده واديها بقى تشويحه كده مع نفسها كده مع التتبيله الحلوه دي، واحط لها بقى ايه البهارات بتاعتها المشكله، واحط ملح وفلفل وكله بس كده، ورق العنب ونحشي مع بعض. اطلع بقى ايه ورق العنب بتاعنا كده، العسل ده هنحط دول يتسيبوا. شايفين انا سايباه فتره طويله ازاي، انا عماله اقول لكم اهو عشان تبقوا عارفين وشايفين هو بيتسلق ازاي. معلقه ملح، ودي كمون. الكمون بتاعي يا جماعه انا هو 7 بهارات، يعني انا ايه اللي هو البهارات المشكله، فدايما اقول كمون بس هو بيبقى البهارات اللي هي المشكله. واحط فلفل اسود اهو، وكده حطيت من البهارات المشكله وحطيت الملح. لما تديها تشويحه كده شويه بتبقى جميله جدا في المحشي. هطلع بقى ورق العنب بتاعي كفايه عليه كده قوي اهو. هو يعني ايه انا سيبته كده حوالي 10 دقايق اهو في الميه بيغلي، انتوا شايفين كده. الرز بتاعي اهو اتشوح، الخضره بقى صفيتها، المصفى بتاعت الرز ورحت جايه ايه وكنت نقعاها على فكره، نقعتها قبليها، ورحت جايه برده ايه فحطها تاني هنا. بحب اغسل الخضره كويس قوي عشان بتبقى جايه من الارض، فبحس ان هي ايه لازم تتغسل وتتنقع وتاخد حقها كده تلت ومتلت، علشان ايه ورق العنب اهو سلقناه كده سلقه مظبوطه محترمه. معايا بقى ايه بطاطسايه، انت حابه تحطي في الحله من تحت اللي انت حباه، قرن شطه طماطمايه بطاطسايه. انا بحط بطاطسايه كده بتستوي برده بتبقى جميله وبتخلي بتبقى طعمها حلو. وحط قرن شطه برده يدي ريحه، بصلايه طماطمايه زي ما انت عاوزه ماشي. وبعد كده هنحشي بقى ورق العنب عادي، ونحشي بقى معاه كرنب. احلى شويه محشي بقى. تعالوا بقى اتفضلوا معانا المحشي ده، نحطوا بقى اللايك اللي لسه ما حطش لايك لحد دلوقتي، نحط لنا لايك بقى يشجعنا، ويقول لنا بقى ايه الكومنت بتاعكم. والله العظيم حتى لو كومنت واحد بحس ان هو امضاء على الفيديو على تعبي، فبستنى والله العظيم الكومنتات الحلوه بتاعتكم اللي انتوا بتكتبوها لي. ربنا يا رب كده يسعدكم يا رب، ودايما كده تلاقوا الخير وتلاقوا البركه كده يا رب في بيوتكم جميعا. رصيت بقى شوفوا البطاطس اهي، رصيتها في الديل تحت في الحله، واحشي بقى ورق العنب. وبعد كده ايه عملت التتبيله اهي بتاع تتبيله المحشي، شوحيها شويه اما تيجي اما تيجي تعمليها اما تشوحيها بتدي تاخد بقى تشرب من ريحه التوابل والخضره هي تتبيله اسمها تتبيله محشي تشرب من كل حاجه بقى وتلاقي طعمها حلو. هنحشي بقى الورق العنب بتاعنا اهو مخزنينه، ده بقى له 7 شهور او 8 شهور والله في قلب انتوا عارفين بقى اللفه اهي بنتني كده، عارفين انا عملته برضو قبل كده على القناه وهوريكم اللفه. شايفين اهو مش عارفه بقى هو واضح ولا ايه عشان احنا قاعدين بعيد بقى، احنا قاعدين هنحشي احنا قاعدين مش قادرين نقوم، قلنا نحشي بقى ايه النهارده بقى في عايز شايفين خليه كده بقى ولا اقطع؟ لا ده كده عسل قوي اهو. شايفين ورق الصبع اهو والله يا جماعه كأنه صابح بالظبط. انا هنحشيه دلوقتي كله وهوريهولكم. ماشي هو حشينا اهو بس مش عارفه واضحه ولا ايه. شايفين اهو ما شاء الله عملنا حله ورق العنب اهي، ده ورق العنب اللي احنا كنا مخزنينه اهو. نكمل بقى الصفه ديت ونحشي بقى ايه الكرنب. بصوا هو ده الكرنب حشيته، ورق العنب بقى اللي فاض اهو هرصه كده على بعضه واحطه في كيس اسبوع بقى كده، وتروحي جاي ايه حاشيه تاني، يعني ما تسيبوش بقى يعني عادي ممكن عاوزه تسيبيه برده لحد شهر يفضل في الفريزر شهر. انا بقى هحطه كده ايه هلمه على بعضه بعدله كده واحطه في كيس وفي الفريزر بقى. الطريقه دي جميله جدا في تخزين ورق العنب، جربوها حلوه قوي قوي جميله. وهنسوي بقى المحشي النهارده مع بعض وهتشوفوه وهو مستوي وهتقولوا ايه رايكم.
ورق العنب اهو زودته، والكرنب اهو عملنا بقى شويه كرنب كده ايه على يعني اللي بقى الرز حشيناه في الكرنب. وادي ورق العنب، ومعانا بقى اللحمه بتتسلق. ورق العنب اهو تمام وكله تمام. بصوا صابح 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 اهو كده تمام اهو. عاوز اكل والله من الحل. طبعا بقى ده ايه انتوا عارفين ده ايه كرنب. بصوا ده ايه استوى معانا اهو، بس انا بقى لسه مهديه طبعا على الاكل خالص. شايفين الاكل بتاعنا استوى اهو ما شاء الله. بس ايه رايكم في ورق العنب؟ احنا كنا النهارده الملك بتاعنا كان ورق العنب، علشان كنا ايه مخزنينه في الازايز. شايفين بقى اهو، يعني ورق العنب بتاعنا بقى هتعمليه كانه صبح بالظبط. معلش بقى انا عماله اكل واكلمكم. وايه نشوف برضه عاملين ايه جنبيه ما شاء الله. لا اللحمه استوت اهو، لا ما شاء الله استوت كده تمام. تعالوا بقى ايه اتغدوا معانا النهارده. عملنا ورق العنب بقى، جربوه بالطريقه دي هتاكلوا عظمه.